من جامعة الإمام الصادق قسم التاريخ. تحياتنا لجامعة الإمام صادق. حيا الله جامعة الإمام صادق عليه السلام وكل اللي موجودين، تحياتنا لهم. ونبلش ويا ضيوفنا الموجودين ويا كاظم مدلل. شلونك كاظم؟ حياك الله يا يابا. يا ابوي استريح. اهلا، الله بالخير. الله بالخير. شلونك كاظم؟ ايضا نرحب ويانا بالاستوديو بوجود وياي تعالي يا نسمة ويا الحبايب ويا الحبايب ويا الحنين، وتعالي يا نسمة الليل غايب الليل غايب. هلا بنسمة، هلا بنسمة، شلونك؟ اقعد يم الجامع، يم الجامع، يلا وين تعال، يلا تعال. تحياتنا يا هلا. هلا حبيبي استاذ، الله يخليك. مرحبا. طبعا قبل ما ادعو ضيوفنا اكو شغله حلوة. قالت دارد اسوي عملية مال قرص معده. قلت لها ليش؟ قالت امنيتي اسوي هيك على الحائط. تحياتنا لك، ان شاء الله يا ربي تكوني بالف خير. تحياتنا للناس. نرحب اكيد بالاستاذ الفنان خضير ابو العباس. السلام عليكم حبيبي استاذ. يمه ما نسمع يوم. هلا بالكبير، شلونك؟ يا الله هذا استريح تفضل. اهلا وسهلا. انا بصف الجامع. حياك الله، حياك الله. هلا. هذا القميص عمود الذبان ما يجي مو؟ اي والله كرومه. okay، تحياتنا الى الاستاذ خضير وايضا نجوم الكوميديا حيكونون ويانا اليوم. حلقتنا اليوم مشتاقين لك باسم البغدادي. ما شاء الله. الشكو. اخاف. اخاف اخاف ما تجي. تعال شلونك؟ يا هلا باسم، الله يحفظك. شلونك؟ هذا القميص تعريفي مو؟ طبت الحذاء سعره $100 طبت، الحين مين يشوفه؟ هذا القميص تعريفي. لا مو قميص جمعه حبيبي. okay حلو. حكي. يلا نفر طالع، نفر طالع، نفر طالع. اخر نفر اكيد حيطلع ويانا نقول له تحياتنا الك للنجم صباح الهلالي. عافية عافية يا ابني، عافية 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 عليك. اريدك هيك عافية. هاي الترباز زينة. ايوه التربات وبيت التربات. اي والله، اي والله. اقعد هنا يم الجامع، يم الجامع، يم الجامع. يا الله. اهلا بالاستاذ صباح. يا الله، اهلا وسهلا، حياك الله. يا هلا يا مرحبا. شوفوا شباب، شو صح الله بخير. شنو ما هي مجموعة الوان. ها؟ مجموعة الوان تخلطني يطلع رصاصي. بعدنا ها؟ اي والله بعد. ردي لي اياه، ردي لي اياه. لا خطي بعده. بعد شوي. بعد خلينا نحمي والله. يلا احمي، يلا خلينا تحمي. ايش يحمي كنتي نسمع؟ ليش؟ تحمى تحمى تحمى. هات والله لو اشوفها من تحت. جيزر ابو 10000 لتر هي. لا لا انت ما شفت ورا الكاميرات من قدمتوها. شنو؟ ما احكي له. شنو؟ احكي احكي. احكي له. ليش تغمزين؟ فلوسك لا خلف الله عليك. شنو سويت؟ هي تعطيني فلوس؟ يا ما كنت ما سويت. صدق والله. الا اقول لك ان اللي ما لحقتها. لا لا من سوت كيرفات والله. صدق والله. يمنا يسرى مو؟ اشتغل اشتغل صح بفلوسي. الله يخنف الله عليكم. نبله شوية خضير. اي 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 خضير. يا الله. براشيم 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 انا سويت براشيم. هذا واحد خطيه اخونا اجى من الشمال يدور على دبلات، يدور من الشمال خطيات الثلج عندهم هناك وطسات ووديان وما ادري شنو. منين اجى؟ من الشمال. رحمه الله على والديكم، اجى من الشمال يدور على دبلات، دبلات مال ايش؟ مال نيسان 86. مال ايش؟ رحم الله والديك. زين اقروا وراكم امتحان. 86. اي هذا ولد صاحبنا اسمه جبار. شو اسمه؟ جبار. شو يشتغل؟ شو يبيع هذا ادوات احتياطي بس جبار كله طلبه، شارع 6 كله طلبه. ابو شاي نيسان 86. منين اجى؟ عافية. ليش ما تحكي انت ابو احفظ بابا احفظ. احفظ. اجى خطيه. ابو الادوات شو اسمه؟ ابو الادوات جبار اسمه. هذا يقول لك نيسان 86 اسمه. يا هو قوم اطلع، قوم قوم اطلع. يلا. خويا بس هذا جبار عمت عين ابو الشاي يطلب ابو المخلم ابو الغداء ابو الجراج يخلي بيه سيارته. اجى يتختل تختل يطب المحله، اجى ذاك طب عليه خطيه، السلام عليكم كاكا شلونه؟ قال له والله انا عندي سيارة نيسان 86 يريد دبلات. باوع ويستاهل عنده دبل واحد. اجى على هاي يدور بالرفوف لقاء الدبل، قال لا وين القاه ربي صيده هذا. بذاك الوقت بيش الزوج الدبل التك الدبل ب 35,000. زين. اي باوع لقى بس واحد، باوع الاخ شاف هم دبل، حطه بصفة قصير هذا باربع اصابع. شان قال له كاكا هاي الدبلات مالاتك الواحد ب 35,000. باوع قال له كاكا شو هاي، واحد طويل واحد قصير. قال له لا مو هاي صفحة اليمنى طويل يصير بيها زين، وصفحه اليسرى انت لما تقعد لازم دبل ناصي. خذين وراح. قال له خليها خذين، من يروح للشمال شهر شهرين يرجع له عود، ذاك الوقت تغير عليه. قاعد ورا اسبوع هو شاف صاحبنا الكردي اجى ابويا يتختل هيك شكل، اجى طبله قال له الله يساعدك كاكا شلونك شلون صحة؟ قال له ها خو ماكو شيء. قال له لا والله كاكا بس انا جيت على مود. قال له والله احنا بعدنا ما مستفتحين. قال له شنو ما مستفتح حتى؟ قال انا جيت يريد زوج دبلات الاخ لان هاي الزوج الاول نسيته بالسيارة. زين هلا بصباح. هذا بالعيد لازم يشوفون الهلال، فكلفوا عندهم طفل صغير منغولي جلس على السطح على البيتونه شوف الهلال. تاخر فوق راحوا له قالوا له ها، قال ايه هذاك شفت الهلال. اعطوه 25 بشارة، شاف ال 25 قال هذا واحد ثاني هنا. الا صح الا صح. اي باسل روحي نسم. لا لا النساء اولا، خليك لا توتوت انت هسه. تو هزني من حجت قبل. لا لا النساء هنا. يا شيخ كلها لكم؟ يلا خذ راحتك. يلا لا غفيه راح تشتري مطلوبه 50 دولار. باسل يلا هاي الباسل. باسل يلا باسل نازلت لك يلا. يلا تنازلت. اللي وتوت قاعد ويا صاحبته قال لها ها من اليوم وجاي بعد ما اكل لحم. قالت له ايه شنو مسوي رجيم حمية؟ لو الدكتور قال لك لا تاكل لحم. قال إيه لا هاي ولا هاي. قالت له شنو؟ قال القصاب اللي اخذ من عنده لحم بالدين توفى. اشرد. زين زين باسم. مع الاسف والله مع الاسف ما رحنا للفاتحه مالته. والله رايحين بالسبعه ما لقيت لي غير بس النكتة هاي. هو اللي يشوفك ورا الكاميرات ما يلفيك باي فاتحة. ليش بيه؟ قال ايش سويتي؟ تاكل مثلا؟ لا سويتي؟ سوي حمية. سويتي؟ يا حمية مو نص الفلوس. احنا ما نحكي قلنا لك شنو هاي نكبر. لا وان راى احدا منكم منكرا فليستر. احنا شفنا بعيوننا. اي ست نسمه. يقول له شفت يو قالوا لك احنا عم شفنا. شافونا. لا بس هسه راح تنفهم خطا، لازم توضحون ايش شفتوا. ها؟ خاف تنفهم خطا. عمي انا ما احكي. انا افتهمت خطا. انا ما احكي. عمي انا ما احكي والله افتهمت شغله يعني استغفر الله. سألها هي صاحبة الشأن، ما عم احنا صاحبين نثاية ما نحكي ابوي ما انت ما نحكي عمي. ما اكلت لك ذبيحة قدامهم؟ ذبيحة كاملة؟ لا شنو؟ انا ما احكي. عمي رقصت. لا عمي غلط. رقصت يا رقصت عمي يا رقصت سوت خوطه. هسه احكي لو ما احكي. يلا احكي. لا رقصي. اي ست نسمه. لا تدفع حتى تشتغلين. اي ست نسمه. ما قاعد تشتغل. بعد شوية. اي ست نسمه. بعد شوية. يلا حميت يلا. انا ست نسومه انت الهوى انت النار الهوى من لك يغار الهوى من لك يغار. يا ناظم بس خلينا نشوف. اي اكو واحد محشش. شنو؟ محشش. اي لا خل. قال لزوجته ما تروحين لاهلك. قالت له ليش؟ قال لها انا اخاف على روحي من انفلونزا الطيور. قالت لاهلي لا يركب لا عندهم دجاج ولا عندهم بط ولا عندهم حمام. قال لها العد مو امك بومه. زين زين يعني انحكت تقريبا 30 مرة بس عادي يا واحد. اكو وحده ماكو مشكلة. وحده جقمه هي بطريقتها تجنن. يا شنو يعني هي تخبط، هي مجرد تحكي نسمه يعني هي تموت. هاي وحده بقنا اربعة. اكو وحده جقمه اي بيها ريحه بالموضوع اصنان يعني يقتل. شرحها. اي. حتى مو الارياح، الكرسي غلط. مو الارياح انواع، اقول لك الريح انواع ست طلع نسمه. المشكلة مو بوليد، إيه. المشكلة بهذا الكرسي، هذا المكان. فراحت العبود، عبود عنده محل مال كماليات، راحت له قالت له مرحبا اخ ويبه. شاده بخاخات جوا. قال لك فضلي فضلي اخ الترجيل. قالت له مش رايدت لي ريحه مال المعطر. قال المن المن. قالت له ما قاعد الشم. قال اشتميت اوقفي. جاب لها كيس بيه فد شيء هيجي بودره يعني. قالت لها شنو بودره؟ قال لا هاي كافور للميتين هنا ولا صدق كذب. زين حلو. واحد طلع من العمليات. ايه اكيد فبرد. مسوي عملية. لا طلع من العمليات اكيد مسوي عملية. لا زين مسوي المجاري مال البيت. زين فمن صحى من البنج. احسن من الجهار. لا من الجهار وياك. okay. استاذ غزوان هذا طلع لو لا؟ المهم إيه. فمن صحى اكو اثنين مرضى يسولفون بينهم وبين نفسهم. واخر المرافق مالي. فهذا يسمعهم شو يسولفون، هذا يقول له اقول لك مرات الاطباء ينسون. قال له شو ينسون؟ قال له هسه مرة طبيب سوى عملية نسى المقص ببطن واحد. هذا راسا تكهرب. هذا انا قال له هذا زين، لك مرة طبيب نسى منشفة كاملة ببطن واحد. فلهناك دخل الدكتور قال لهم يا ولد من شاف الموبايل مالتي؟ قال له بروتك بس انا نسيته ببطني. حلو باسل. اسمع لعد نسوي العملية مال مصانع اعور. نسوي المعاون ونطب ببطنها. لا يا ابني. إيه. هذا يقول لك عندنا واحد صاحبنا ابو كرار، ابو كرار يشتغل هو بيتهم بالعماره بالميمونه، فيشتغل هنا ببغداد. اهل العمارة واهل العمارة. تحياتنا لهم. وبيت خالتي بالعماره اسلم عليهم واقول لهم شلونكم شلون صح؟ ميمونة لو برتقال. لا بحي المعلمين الجديد، اي والله كل عام وهم بخير ان شاء الله. اخويا فيشتغل هنا بشارع 9 ام البي ام، شارع المشن، مجمع المشن. بس ابو كرار لوز، خفيف الظل، دمه خفيف، اصلي ايه. فمرته خطيه مرات تجي تاخذ لها مصيرف كذا وتروح ترجع لاهلها. يقول جيت لبغداد ما تندل كل شيء من بغداد. خابرته ابو كرار انا وصلت. قال وين وصلت؟ قال لها هنا. قالت له انا هنا يا بشار يا باشا. قالت له هيك بفلكه. قال لها في فلكه شنو؟ تحكي لي انت وين؟ اكو قطعه يمك؟ قالت له ايه قطعه هاي يمك. قالت دخلي لي اياها حتى يعرف اني يا مكان واقفة. قالت له الارهاب لا دين له. الارهاب لا دين له. بغداد مدروسة من هاي القطعة، الارهاب لا دين له. اي اخوها جاي وراها عمت عيني سامع بيها متيهه. خابره قال له ابو كرار انا خال كرار وصلت لك هنا بس غريب عليك انا. زين قال له وين انت؟ قال له بالفلكه. قال له يا فلكه؟ قال له هي فلكه وبيها ناس وهوايه وسيارات. قال له يهمك قطعه مكتوبة حتى تعرف فيها وين مكان. قال له اي يمي مكتوب اكتيفيا. هي مش جديدة اسمع سمعني. الرنه ترس. زين اي هذا سأل مرته الصبح قال اقول لك شنو فيلم المرافق؟ قالت له المرافق ايش فيها؟ قالها قايلت لي انا على شغله وما جايبها على قلوب نقص. ليش البارحة افتح الباب مال المرافق يشتعل قلوب، اسد الباب مال المرافق يطفى القلوب، شنو الموضوع؟ قالت له هاي انت مسويها بالثلاجه؟ اي نسمه اي هذا ريحه بعد لك اربعة خليها على الفصل. لا خطيه. اي لا تحرقوا لي اياه. اكو فد واحد راح يسجل ابنه بالمدرسة. فدخل على المدير قال له اجور الله عليك. دخل على المدير راسا؟ على المعاون. الله عليك على المعاون؟ هذا المفرش. الله عليك على المعلمة. مو هاي مسؤولية تساليه باكر امام الله. الحراسات قاعدين بس ياكلون نوم. بس ياكلون نوم. قبل قبل ماكو FBS. لا عمي هاي تريد تحرق العالم ذول الحراسات. حرام عليك. حماية الشخصيات شو يقولون اللي واجد. بس طبعا المدير وكالة من غير بواب. نجمه كبر حلقك. كبر حلقك. اي تحمي؟ لا فقال له اجور استغفر الله الله. انت تغار من عندي. غار كبار. المهم السمينه. ابو حلق. احلى سمينه بالعالم. فدوى القلب. حلوة الكلمة. ابو حلق. تحكي وياك يا يعني. فقال له اجور الدراسة 5000 والباص ب 500. قال له والله اني، قال له اني اموري تعبانة خليه بس على الباص. يروح يجي بدون دراسه. هذا والله حلوه، والله حلوه، بس والله العظيم. إيه، موتاني، إيه، والله إيه. بس انتم مكروهين. يلا عيدي. انت بس شادي. عيدي. ما عيدي على عيدي. عيدي. بس لازم يدخلون المرة على الحراسات، ما يصير قبل على المدير. عبود زياره. اي. طبعا الحراسات. عنده محل مال فواكه من 3 الفجر ل 6 العصر ما بايع له كيلو. نيسان 96. جاء منو؟ جاء المايع يتقلب عليه، يا الله مشتري حلاو، قال له هلا وستين، يا هلا ومرحبا، فواكه، هاي الفواكه. لزم المشمش قال له هاي شنو؟ شو مايع؟ هذا ماكل تبن. إيه. لزم التفاح حيل، هاي ايش قد قوي هذه، باوع استغفر الله يا رب العالمين. لزم الموز، هاي شنو؟ شو اعوج؟ شاكر له شده بقصة. بعدين لزم القوجه، هاي جوزي واحمر، قال له عمو هاي شنو قوجه؟ قال له لا بعد عمك خرز مال المحابس ابن النعاش، ولك صار له ساعتين تتقلب علي. هذا واحد كارثه. يبوك تايرات، شغلته يبوك تايرات، تذكر قبل بوق التايرات. تايرات مسجلات. اي يبيع التايرات ويجي يسكر. كبوته حبوبته قالت له ما تخجل متشلب بهذا النعل 24 ساعة شرب وتدير له ماي ويصير ابيض، نب فلوس الوادم، يا ريت فلوسك كلها تايرات من هذا من ذاك، ما تخجل ولك صار عمرك 40 ما تصلي. قال اذا تردين اصلي اشرب نص وياي. شنو؟ اشرب نص. قالت لو من كون اشرب نص الصبح تصلي؟ قال اصلي. احلف حلف. قالت له حطك هذا البطل شلون يشرب؟ قال ما لك علاقه بس شربي النص. قالت له نص. المهم الحجيه هي وهذا بالتايرات بيك ببيك يتماشون. يتماشون. لزقه. سد خشمك جرته خياره خياره طاها لبن. الحجيه انعوجت. قال ها حبوبه شني؟ قالت له بس انت ترى بقتني بيكي. ارتاحت. قال هسه اعوضك بيكين نقوم نأدي الفرض. قالت له لا بس اول هيل اقول لك ذولا بيت ابو محمد والله شادين تخم ما تعرف. اصليه اصليه الحجيه. جبتها على البوقه. ابو كرار ها جبار من كانوا ياهم هناك بالميمونه، مات لهم واحد يقول كانت عندنا لاده 79 ما ادري 75. لاده ولا لاده؟ اي ال switch مالها بصفحه اليسرى. من 86 نزل 79. عارف من ايام المنتخب الوطني. اسمع اسمع من أيام المنتخب الوطني. يقول كنا اللي قبله جبار ما معقوله. ايه ما معقوله. يقول اخذنا اللاده وطلعنا قبال، يقول وصلنا لقينا بيت ابو علاوي. قلنا خلينا نطبق سيارتنا هنا نروح نتمشى على الفاتحه. يقول تمشينا يابا ابو علاوي دير بالك على السياره. قال اها صدق كذب، منطقتنا امينه، افرش ونام امن سد كاميرا، روح وين روح روح توكل. توصينا على سياره صدق كذب. يقول رحنا جينا حطينا ال switch شغلنا السياره ما تشتغل. الريل نعالج من كل، كشفنا البونيد هيك لقينا ال battery ماكو. دقينا الباب على ابو علاوي، ابو علاوي يا سيارتنا ما بيقول ال battery. قال ما معقوله معقوله battery ما قلنا له سيارتنا عطنا ما معقوله. قال منطقتنا امينه يا جماعه، هذا الحكي تحكوه بزيونه هناك بيقول سيارات شباب مو هنا زيونه. اي هذا ما معقوله. يقول معقوله يعني. يقول منطقتنا اي منطقه هسه انا اجيك هسه انا اجيك. قال له بمنطقتنا والله ما معقوله. عمي معقوله ما معقوله ما معقوله battery مباقي هنا منطقتنا ما معقوله. يقول هذا جبار طق قلبه قال له عمي هذا الحار وهذا البارد هي الما معقوله شنو؟ هي مال ما معقوله. ايش تقصد بزيونه؟ والله ايش تقصد؟ كل شيء ماكو كل شيء ماكو. شلون انباقت المهابيل؟ هسه انت مو انباقت ما عندك سياره؟ اي وين انباقت؟ وين انباقت؟ منين انباقت؟ منين انباقت؟ احكي لنا بيتكم وين؟ وين باقي؟ بعنونه. بالعوينه. لا بالعوينه مو بزيونه. بعنونه. يقول لك وين باقي سيارتك ابو؟ يابا هاي بس مهافي مو battery. هناك يبوكم باتريات. يلا خليها سكته. يا سياره. لا والله سياره باقي battery. battery. لا لا سمعتنا سياره يقول ما معقوله. ما معقوله. نروح فاصل راجعين وياكم انتظرونا.